أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ماشاء اللہ، آپ کے سامنے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 21 سے لے کر 26 تک تلاوت کی ہے. آپ کے سامنے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 21 سے لے کر 26 تک تلاوت کی ہے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى. ومن نون ساکن پہ اظہاری ہوگا کیونکہ آگے نون ساکن کے حروف حلقی ہے حمزہ. اظلم ذا کو موٹا پڑیں گے، سامنے والے دانت جو اوپر والے ہیں ان کے نوکوں پہ زبان کی نوک لگائیں گے، باقی زبان کو اوپر تالو سے لگا دیں گے تو ذا موٹا ہی پڑا جائے گا. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى. عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. اکثر لوگ آخر میں ہا ساکن ہو تو اس کو ہا کو ہا نہیں پڑھتے، ایسے پڑھ لیتے ہیں جیسے آیاتے تا بڑی تے. او کذب بآیاتہ، ہا کو زہر کرنا ہے. انہ لا یفلح الظالمون. اکثر لوگ ہا کے بجائے ہا پڑھتے ہیں، انہ لا یفلح الظالمون پڑھے، ہا پڑھ لیتے ہیں. ہا نہیں ہے، ہا لا یفلح الظالمون.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين